بهذا الفيديو راح ادليك على مكانين ببوتات كثير، وزائد شنو هي الاسلحة بالبداية اللي تستخدمها وشنو لازم نسويه بهذه المهمة. السيد الاسلحة راح نشوفها كلها بهذا الفيديو، تابعوا وياي. اشرح لكم اياها خطوة خطوة انا كيف اخذتها بطريقة سهلة جدا جدا. اول شيء تختار اصدقاء وياك، يعني متفاهمين وياك، لكن يسوون حساب جديد حتى شنو البوتات تكثر من نزله. طبعا اصدقائي اثنيناتهم حساباتهم جدد اللي نزلوا وياي وساعدوني بهذا المهمة. ثاني شيء نختار هذا المكان اللي قلت لكم اياه اكثر شيء تتواجد به البوتات. اول شيء هنا احنا نجي ناخذ ال loot، بعدين نرجع على ذاك المكان اللي راح اذكر لكم اياه. راح يظهر لكم هذا الفيديو اللي يوضح لكم المكان اللي تتواجد به البوتات بهذا المكان وبهذا المكان. طبعا اكثر شيء تجي بها البوتات. هسه احنا بدورنا هنا راح نلوت والاصدقاء يساعدوك، صديقك مثلا يساعدك يجيب لك السلاح اللي تريده. شنو اول سلاح تقوم به؟ يعني شنو الاول سلاح لازم انت تقتل به؟ اول سلاح لازم تقتل به، تقتل بال shotgun، ثم السيارة، بعدين الرمانه والقناص. هذا اول واحد قتلته بال shotgun، انتهت اول وحده ننطيها صح. هسه هذا الثاني ردت حاولت اقتله بالرمانه، طبعا هذا لاعب مو bot، لكن مثل ما قلت لكم ينزلون على شكل بوتات، يعني عفوا مستوياتهم قليله، فيجيك ما يعرف يلعب. لبيت رمانه لكن ختل بالزاوية. المهم هذا الرمانه فشلت، فقتل هنا قتلته بالقناص، يعني راح تنحسب لي القتلة مال القناص. وشباب لازم اللي تقتله لازم تفنشه بنفس السلاح، ما تخلي لا bot ولا صديقك يفنشه. لازم انت قتلته بال shotgun تفنشه بال shotgun، قتلته بالرمانه تفنشه بالرمانه، او تخليه لحين ما يتفنش هو من حاله. اذا ما عندك رمانه تنتظره اللي ما يتفنش، لا تخلي احد يفنشه. اذا بالسيارة كذلك، كل الاسلحة لازم انت تفنشه بنفس السلاح. وضروري يعني اصدقائك لازم يساعدوك. هسه مثل ما تشوفون هم يجيبون لي الاسلحة، هم اللي دا يجيبون سيارة، وهم يروحون ياخذون فره يعني مكان شوي بعيد حتى مثلا يلقون bot ويصيحوا لي عليه. هسه هنا قالوا لي اكو bot وراح نجي ندعسه بالسيارة. هذه انتهت مهمة السيارة، قتلنا ثلاثة. ومثل ما تشوفون هنا هذا المكان اللي اقول لكم به تحديدا انه كثير راح ينزلون بوتات. شوفوا هاي ايش قد هنا راح اكمل المهمة بس بهذا المكان. هذا bot الثاني، الاصدقاء يظلون واقفين يمه حتى شنو يظل يعني ما يهرب ال bot، حتى يظل واقف عندهم، لكن هذا ال bot صار قام يركض. المهم قتلته بالرمانه، وهذه انتهت مهمة الرمانه. هسه ردت اضربه بال AK، قلت لا خلي اضربه بال UMP لان ال AK يفيدك اذا صارت مواجهات، فغيرت بال UMP وراح اقتله بال UMP. صار مايكل جاكسون قام يرجع لي ورا. وهذا انتهت مهمة ال UMP ال SMG، طبعا هذه انتهت. هسه نجي على المهمات ال AR. طبعا دا اطلع لكم الصور مال ال AR وال SMG والقناصة كلها، دا اخلي الصور شنو المطلوبة بالمونتاج، راح كلها اخلي لكم اياها. هنا مثل ما شفتوا يعني ما طولت ثواني، ظلينا نفتر، راح يجينا bot الاخير واقتله بال AK. هسه اقول لكم شنو الاسلحة اللي يعني المطلوبة، يعني راح اكتب لكم اياها كلها بالمونتاج، مو شرط يعني بس AK. هسه اقول كلها اخلي لكم اياها بالصور حتى يسهل عليكم. هذا وهنا انتهت المهمة، وصرت قاتل 6 اشخاص، يعني 6 قتلتهم. هذا ما عليكم به، هذا قتلته هيك، فقتلتهم هذول انت تقتل 6 فقط بهذه المطلوبة من عندك. فكلها راح اكتب لكم اياها كتابه، واخلي لكم صور الاسلحة اللي راح تخلي يعني المطلوبة، كل شيء راح اخلي لكم اياه امامكم، حتى مثل ما قلت لكم اسهل طريقه وحتى تاخذها انت وانت مرتاح. هنا راح اسرع الفيديو، يعني ما يحتاج انه بعد كملت المهمة لحين ما ينتهي ال game، يعني تقدر تقتل نفسك انت تفجرها، بس دير بالك مو تخرج، يعني من سجل خروج هاي المهمة راحت من عندك، لو تقتل نفسك لو تخلي واحد يعني عدو يقتلك. فهسه احنا راح نخلي يعني نلعب طبيعي، حتى يعني تكون اللعب طبيعي لحين ما نواجه squad، لو يقتلونا لو نقتلهم. وهنا انتهى ال game وننتظر يجينا الشعار. مثل ما تشوفون حصلنا على هذا الشعار، لقد اكملت الانجاز خبير السلاح. خلينا نشوف ندخل عليه. حلو، حصلنا عليه، وراح تقدر انت تحصل عليه كذلك بهذه الطريقة السهلة. خلينا نلتقط له صورة حتى تظل تذكار، وانا عندي ماخذه بالحساب الثاني، بس هذا حتى اسوي لكم عنه شرح، سويت هذه المهمة. طبعا اشكر حسوني وهتلر، هم ساعدوني بهذه المهمة، اشكرهم شكر خاص، الصراحة تعبوا وياي. وهذه المهمة كملناها يا اصدقائي. خلونا like واشتراك بالقناة حتى نقدم لكم اشياء ان شاء الله جديدة، وشغل زر الجرس حتى اول ما انشر يوصلك الشعار اول باول. كان معكم اخوكم حسين من قناة المقنع، مع السلامة.